الإنسان يبلغون للرأي العام الوطني والمحلي أنهم سيخوضون اعتصامات ووقفات متواصلة أخرى من أجل حقوقهم مهضومة تحت شعار التنفيذ الفوري لكل التوصيات هيئة الإنصاف والمصالحة، وذلك وفق البرنامج التالي: يوم الاثنين 7 يناير 2013 وقفة احتجاجية أمام مقر بشوية الحصى الكبير. يوم الاثنين 21 يناير 2013 وقفة احتجاجية أمام مقر عمالة إقليم العرائش، وذلك من أجل التأكيد مرة أخرى على تشبثنا بمطالبها العادية والمشروعة، وهي كالتالي: الإسراع بإصدار توصيات تكميلية خاصة بالإدماج الاجتماعي الذين لم يحصلوا عليها بعد، إصدار توصيات الإدماج الاجتماعي بالنسبة لأصحاب الملفات المصنفة خارج الأجال، التسوية العاجلة للوضعية الإدارية والمالية لكل ضحايا الانتهاكات الجسيمة لحقوق الإنسان، وعليه نهيب لكافة المنظمات الحقوقية والنقابية والجمعوية وكل المناضلين الغيورين على هذا الوطن وجميع الضحايا الديمقراطيين الحضور معنا في هذه المحطة النضالية، وذلك من أجل مساندتنا ودعمنا حتى تحقيق كافة مطالبنا التي نادينا بتحقيقها منذ سنوات عديدة دون جدوى. ودمتم للنضال أوفياء مخلصين عن المعتقلين السياسيين وضحايا الانتهاكات الجسيمة لحقوق الإنسان. الكلمة الأخيرة يتقدم بها الأستاذ عبد القدور.